السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غاديين نديرو وصفة المحاجب، سورتو في هذا البرد وكاع غادي خصنا حاجة حارة شوية. المهم قعدوا معنا نورو لكم المقادير. ربعة تاع لي بول تاع فارينة ولا ربع كيسان فارينة، نلمو بالماء، نديرو 2 مغارف زيت، نص مغرف خميرة وشوية ملح. انا غادي نديرهم في البيتران، اللي يبغي زعما يدلك غير بيديه ولا تاني سهله، ماشي حاجه صعيبه. كما راكم تشوفوا رمينا الفارينه، غادي نزيدو الخميره مع الملح، وغادي نزيدو 2 مغارف تاع الزيت. كما راكم تشوفوا، ومن بعد نديرو الماء، نلمو العجينه بالماء. هاد العجينه حبيباتي ولا اسهل. غادي نلمو هادوك المقادير قبل ما نحطو الماء، هذاك الزيت والخميره والفارينه والملح غادي نلموها. راكم تشوفوا حبيباتي، نزيدو الماء غير بشويه، ماشي خطره واحده، غير بشويه حتى تلم العجينه. البنات كما راكم تشوفوا هذه هي لاباط نتاعي، شوفوا كيفاش ولات. شوفوا دروك تعرفوا واش غادي نديروا لها، غادي نديروا لها شويه زيت في يدينا ونلموها ونحطوها دون ان ساشي دقيقه. كما راكم تشوفوا العجينه راهي وجدت معنا، نديروا لها شويه زيت، راها ما شاء الله هكا، ونغطوها ونخلوها نص ساعه، نخلوها نص ساعه تريح. هي كل ما خليتوها تريح كل ما تخرج لكم بيان، زعما قادرين نديروها في الصباح وطيبوها في العشيه كيما هكا، ولا قادرين نديروها في الليل وطيبوها في الصباح. لاباط نتاعنا خليناها تريح نص ساعه، مادام خليناها تريح حنا نروحو نوجدو لافارس. شنو نحتاجو؟ انا درت 2 حبات بصل مرابيين بيان، درت طماطم كيما راكم تشوفوا، طماطم تاع لاصوص ربيت 3 حبات طماطم ربيتهم، ودرت لهم ثاني لي زيبيس، الكفته تاني شويه كفته، مع كان اللي يبغي يدير الكفته ولا اللي ما يبغيش، كفته مرحيه باردون كفته. ودرنا مع لي زيبيس كاين كركم، سكنجبير، فلفل احمر، توم مرحي والحرور. دروك نبداو نقلو. وتوجور انا نبغي نقلي بالزبده. الحاجه الاولى اللي غادي نبداو بها، نحطو مغرف زيت ومغرف دهان. من بعد كي داب لي الدهان مع الزيت غادي نحطو مغرف صغيره طوماطيس. مدا كي تتقلى تعطي واحد لو غو شباب بزاف، نخلوها تتقلى بيان. الحاجه الاولى نحطو مغرف طوماطيس تقلى بيان، طماطم مركزه. من بعد كي تقلى الطماطم بيان نقلو معاها البصل. كي تقلي الطماطم بيان مركزه نزيدو معاه البصل كما راكم تشوفوا. هاودا البصل، كما راكم تشوفوا حبيباتي حطينا البصل. كي تقلى الطماطم بيان حطينا البصل، الطماطم المركزه حطينا البصل. من موراها غادي نحطو طماطم هذه اللي رحيناها مع لي زيبيس، ومن بعد غادي نحطو سي نورمال الكفته نخلوها هي التاليه توجور. قعدوا معنا، حطينا الطماطم دروك وحطينا لي زيبيس وشويه نخلوها طيب على غردها. كي طيب بيان تما نزيدو نقيسو عليها الفيونداج. السلام عليكم، شوفوا ما قاعد تدي العجينه. السلام عليكم. العجينه نتاعي بعد ما خليتها تريح. لا انا نبي. السلام عليكم، شوفوا العجينه تاع ماما. تاني حبه. طيب البنات شوفوا العجينه نتاعي بعد ما ريحت، رايحين نديروها دويرات. شوفوا رايحين نديروا العجينه نتاعي دويرات، ونستعملوا شويه تاع الزيت. ابقوا معي.
كما راكم تشوفوا حبيباتي درناها كاع دوائر، نخلوها نص ساعه ونبداو فيها الخدمه. سي نورمال ديري فوقهم كي تكملي توجور ديري فيهم شويه زيت، تدهنيهم بالزيت وتكملي. حبيباتي قد ما وجدت لينا لاباط وجدت لينا دروك غادي نحلوها. قعدوا معايا. الحاجه الاولى اللي نديروها سطح العمل نتاعنا توجور لا غنديروا له الزيت كما راكم تشوفوا، و او ميم طون المقله نتاعنا راهي تحمى. عفوا ماكمش تشوفوا. نحلوها كما راكم تشوفوا حبيباتي. كي حلينا لاباط غادي نديروا لافارس اللي خدمناها. هذه هي لافارس اللي خدمناها، شوفوا تشهي. غادي نديروا لافارس. شوفوا ما شاء الله جا الشكل نتاعها شاهي. دروك نحطوها طيب. كما راكم تشوفوا حبيباتي حطينا المقله نتاعنا تسخن وتوجور نديروا فيها شويه زيت. كما راكم تشوفوا هكا نديروا فيها شويه زيت، نديروه على النار متوسطه، على نار متوسطه. بسم الله نرفدوا الحبه نتاعنا. نشوفوا حبيباتي نحلوا الحبه نتاعنا. كما راكم تشوفوا معنا حبيباتي هذه الحبه الثانيه، غادي نلزو من هيك الحبه الاخرى باش نحطوها حدا. نقدموا حبيباتي لاباط نتاعنا كما راكم تشوفوا، نحلوها نديروا لها شويه زيت، نحلوها بسم الله. حلوها بيان. كما راكم تشوفوا حبيباتي كي حلينا العجينه نتاعنا بيان، غادي نديروا لافارس نتاعنا في وسطها. شوفوا لافارس نتاعنا كاين اللي يبغي يزيد لها الفرomاج، كاين اللي يبغي يزيد لها كومونبير، كل واحد وكيفاش يحب يديرها. المهم وصفة المحاجب هي اختيارية لكم، كل واحد وكي يبغي يديرها. شوفوا البنات دروك غادي نقلبوها ونحطوها طيب. كما راكم تشوفوا البنات المحجوبه نتاعي غير طيب. او ميم طون ندير لها شويه زيت، توجور من فوق نديروا لها شويه زيت. غير تقدر روحها شويه باش ما تلاخرناش نقلبوها كما راكم تشوفوا.
شوفوا حبيباتي هذه الحبة الثانية. غادي نحطوها طيب. حبيباتي بعد ما كملنا شوفوا المحاجب كيفاش خرجوا لنا، ما شاء الله خرجوا روعه. غادي نحلكم حبه في الوسط باش تشوفوها كيفاش. راح هايلينها نحليهم هذه. شوف شوف واو جات ولا اروع. نتمنى اذا عجبتكم وصفه المحاجب ما تنساوش لايك والاشتراك في القناه. شكرا وشهية طيبة.